مشاهدينا ورجعنا مع فقرتنا الطبية، وفقرتنا الطبية النهاردة هنتكلم فيها عن السعال. هنتعرف طبعا على هذا المرض عن قرب مع دكتور مصطفى شوقي، مدرس مساعد أمراض الصدر بكلية طب أسوان، واللي بنرحب بيه معانا النهارده. أهلا دكتور مصطفى. حضرتك قبل ما نطلع دلوقتي الهوا قلت لي هنتعرف أكتر على المرض ده وهل هو كويس ولا وحش، فنتعرف الأول عليك كده هو كمرض وإزاي هو ممكن يكون كويس فعلا. هو بداية السعال هو ليس مرض ولكنه عرض لمرض. عرض لمرض. تمام. قد يكون حاجة يعني يخبي تحت منه أمراض كتير، أو يبقى حاجة بسيطة وحاجة ما تحتاجش أدوية أو علاج يعني. تمام. السعال ده فعل منعكس أو فعل أو وظيفة دفاعية للجهاز التنفسي. يعني مثلا واحد بياكل او بيشرب فبدا يشرق، فبدل ما السوائل او الاكل هيدخل في المسارات التنفسيه والجهاز التنفسي فبيكح بيطرد السوائل دي، فهي حاجه وظيفه دفاعيه، وظيفه دفاعيه للجهاز التنفسي علشان خاطر ما يختلطش الاكل او الشرب بالجهاز التنفسي. وفي نفس الوقت الافرازات دي كلها اللي بتتكون وتتراكم اللي بتلطف المسارات التنفسيه، لما بتزيد الافرازات دي او بيحصل تهيج للشعب الهوائيه او المسارات الهوائيه، فالانسان بيكح علشان يطرد السوائل دي ويطرد الاشياء الغريبه. لما بيتعرض برضو الانسان لتيار هواء او تيار هواء رطب او بيستنشق روائح تثير او تهيج الشعب الهوائيه والمسارات الهوائيه، فالانسان برضو بيكح او اللي هو السعال، فبيكح علشان خاطر حصل تهيج للمستقبلات الاحساس في الشعب الهوائيه. تمام. بالنسبه للسعال، السعال ده في منه انواع، ممكن يبقى فيه سعال جاف او سعال منتج، او بيطلع فيه افرازات للمخاط او البلغم. السعال الجاف ده هو اللي بيضايق الانسان احيانا فعلا، يعني بيبقى حاجه جافه كده ويحس ان هو لا في حرقان في زوره او في وجع شديد في زوره، في الام في الزور، يجي يكح لا مش قادر من كتر الكحه، مش قادر يستحمل الكحه، فده بيحتاج في العلاج بعد كده ما نيجي نتكلم على فقره العلاج ممكن نديله حاجات مهدئات للكحه. لكن السعال المنتج او السعال المصحوب بالبلغم ده اللي هو الافرازات اللي بتطلع من المسارات التنفسيه وبتطلع من الجهاز التنفسي. البلغم اللي بيطلع ده ممكن يبقى وجوده في القفص الصدري او وجوده في الرئتين او وجوده في المسارات التنفسيه، ده بيبقى قد يسبب ضرر للانسان. فالسعال المنتج ده هو ده اللي بيبقى فيه المشكله، ان احنا نحتاج فعلا ان احنا نساعد المريض ان هو يكح. اللي هو تدي حضرتك اللي هي زي مثلا مساعدة الشعب بنديله حاجات مذيبات للبلغم، او بنديله حاجات تساعده اللي هو يكح. يعني حاجه بتحرك البلغم او الافرازات عشان ما يبقاش بيسبب ضرر على الجهاز بالظبط كده، ونحتاجه ان هو يكح. ومن العلاج في امراض تصيب الجهاز التنفسي، علاجها ان احنا بنساعد المريض على الكحه، ان احنا نديله حاجات ترطب البلغم او ترطب الافرازات دي ونساعده ان هو يكح. نعمل له علاج طبيعي على الصدر، بنخبط على ظهره بحيث ان هو يقدر يكح ويطلع ده، لكن مش نديله حاجه تثبط الكحه او تهدي الكحه. زي مرضى التمدد الشعبي. مرضى التمدد الشعبي بقى فيه تمدد في الشعيبات الهوائيه، فبيبقى فيه الافرازات وتتراكم الافرازات، تتراكم الصديد ويحصل عليها التهابات ويحصل عليها ميكروبات وبكتيريا، فلو سيبناها كده بتتراكم تعمل مشاكل، تعمل تسمم وسموم في الجسم، ممكن تعمل تسمم دموي ينتشر في كل مكان في الجسم. فده بيحتاج ان احنا بنديله حاجات مذيب للبلغم، وفي نفس الوقت نساعده ان هو يكح ويطلع الافرازات دي وياخد اوضاع معينه، ونعمل له علاج طبيعي على الصدر باوضاع معينه. فده ممنوع فيه ان احنا نديله حاجات مثبطه للكحه. ده فعلا منعكس، ده من رحمه ربنا بالانسان ده ان هو يكح ويطلع الافرازات دي. مريض في مرضى اللي هو مريض يبقى عنده خراج رئوي، خراج في الرئه، فاحيانا في خراج يحصل في الرئه، احيانا يحصل خراج في الرئه من كتر الالتهاب او التهاب وما تعالجش، فده يحصل. احنا دخلنا باستفاضه كده في الموضوع داخل من جوه، لكن هو لو هنرجع من البدايه، ان اسباب السعال ده نفسه اسباب نفسها. انا كنت لسه عايزه اسال الاسباب. نرجع للاسباب الاول ونقسم بعد كده التقسيمه بتاعه السعال نفسه. اسباب السعال ممكن تبقى اسباب بسيطه خالص، يعني بعد دور برد حصل تهيج للشعب الهوائيه، فالانسان بدا يكح ومش هيحتاج علاج، ده بياخد حاجات سوائل دافيه في البيت والامور كويسه بسيطه. فبيبقى فيه السعال ممكن يبقى سعال حاد بياخد فترة قليلة، ممكن يومين 3، أو بعد دور البرد ممكن يوصل لغاية أسبوعين ما فيش مشكلة وما فيش أي قلق منه. لكن بعد كده لو استمر السعال فترات طويلة اللي هو السعال المزمن،
هياخد فتره ممكن يوصل لغايه 8 اسابيع او اكتر، فده بيبقى ده هو في عوامل الخطوره. فالسؤال ده بتوصل لمرحله ان الدكتور في ناس كتيره جدا بيحصل لها اصابات بسبب الكحه الكتيره، بيبقى شديده وتقريبا ما بيناموش. هنتكلم عليها في المضاعفات بتاعت السعال او خطر السعال لو انا ما عالجتهوش. لو السعال فضل سعال مزمن وفتره طويله وانا ما عالجتهوش، او سعال بدا السعال فتره طويله مع المريض وهو ما بياخدش حاجه او مش هادي، يبقى نكمل. طب الاسباب هو السعال فهيبقى سعال حاد او سعال مزمن. سعال حاد ده بياخد ايام قليله ممكن لغايه اسبوعين، السعال المزمن ده ممكن يكمل لغايه اكتر من 8 اسابيع. تمام. فالسؤال الحاد ده حاجه بسيطه، تعرض لحاجه بسيطه، تعرض لتيار برد، تعرض لروايح معينه، بيشرق في اكل، فده حاجه بسيطه مؤقته. لكن السؤال المزمن ده هو اللي يحتاج يستشير فيه الطبيب، ده لازم يحتاج يستشير طبيب ويحتاج فحوصات ويحتاج ان هو يشوف سبب السؤال المزمن ده ايه. تمام. بالنسبه للسؤال نفسه المضاعفات اللي هتحصل، طب لو احنا ما شخصناش، لو ما عرفناش السؤال ده اسبابه ايه والعلاج بتاعه اللي احنا محتاجينه ايه وايه المضاعفات اللي ممكن تحصل منه. هو الميكانيزم او الطريقه بتاعت السؤال نفسها ان بيبقى بيزيد الضغط داخل القفص الصدري زياده كبيره جدا عن الطبيعي، وبيستنشق الانسان كميه هواء زفير شهيق، كميه كبيره من الهواء، وبيبقى مقفول لسان المزمار، فبيضغط ضغط جامد بحيث ان هو ياخد كميه هواء كبيره، وبعد كده بيضغط بيحاول يطلع الهواء ده ضد مقاومه، اللي هو لسان المزمار مقفول فبيضغط ضد مقاومه بحيث ان هو يطرد السوائل دي. فده اللي بيحصل. فلو هو الضغط الشديد ده مع الكحه في كل مره او السعال في كل مره، لو هو ما تعالجش منه ممكن يحصل كسر لا قدر الله في الضلوع من كتر الكحه. وهو بيحس مع كتر الكحه يحس يقول انا مش قادر، صدري حاسس ان صدري هيطرقع مني، حاسس ان عضلاتي مش قادر من كتر الكحه. وكل ما يكح يحس ان نفسه بيوجعه اكتر، وكل ما يكح يحس ان هو يحصل عنده مشكله اكتر. ده في ناس الدكتور مصطفى بتوصل لمرحله ان الكحه بتكون متواصله لدرجه ان هم مش قادرين يتكلموا او ياخدوا نفسهم زي ما حضرتك ذكرت يعني. تمام بالظبط. ده برضو من السؤال اللي هنتكلم عليها في السؤال المزمن، واللي هو المريض اللي هيحتاج بعد كده استشاره الطبيب، ده ضروري يحتاج استشاره الطبيب. من اعراض برضو الكحه ان هو ممكن من كتر الكحه نفسها ممكن بعض الناس يقول انا مش قادر من كتر الكحه كده بكح على طول باستمرار، وكتر الكحه البول بيسبقني على ما يروح الحمام ما يقدرش، ممكن ما يقدرش يتحكم في المثانه، فممكن يحصل ان هو البول يسبقه مع كتر الكحه، او يحصل بعدها ده اللي بيحصل مع الكحه. ممكن يحصل احيانا في حالات متاخره يحصل اغماءات من كتر الكحه، كحه شديده، فالكحه بتزود الضغط جامد داخل القفص الصدري، يقلل ارتجاع الدم للقلب، فبالتالي يحصل عنده هبوط فجاه كده لفتره بسيطه يعني، ويحصل عنده اغماء. السؤال زي ما قلت لحضرتك ان هو لو سؤال حاد او سؤال مزمن، السؤال المزمن ده لازم نحتاج استشاره الطبيب فيه. هنحتاج نعمل فحوصات، نعمل اشعاعات على الصدر، اشعه عاديه على الصدر، الاشعه العاديه على الصدر ممكن نعملها وممكن تطلع طبيعيه. فبرضه بس احنا بيبقى الطبيب بيتناقش مع المريض ويشوف الاسباب والفحص الاكلينيكي علشان يشوف المريض ده اني مرض بالظبط هو اللي عامل الكحه. لان زي ما قلت لحضرتك احنا مش هيتعالج من الكحه او مش هيتعالج من السعال، لا احنا بنعالج السبب اللي عمل السعال. اسباب السعال طبعا ممكن تبقى اسباب زي ما قلنا دور برد او حاجات اللي هي بعد ادوار البرد، او تعرض لادخنه او تعرض لاتربه او تعرض لغبار او اي مهيجات للشعب الهوائيه، او يبقى في امراض صدريه زي مرض مثلا حساسيه الربو الشعبي او السده الرئويه او التهاب رئوي او تمدد شعبي او تليفات رئويه. كل دي امراض ممكن تعمل تسبب السعال. ممكن حاجات خارج الجهاز التنفسي، امراض تانية ممكن مثلا ارتجاع الحمض المعوي المريء، فده ارتجاع في الارتجاع دي الاحماض دي ترجع تهيج الشعب الهوائيه، تروح تخلي المريض ده او الانسان ده يفضل يكح. ده اسباب كتيره جدا للسعال. ممكن يبقى واحد عنده التهاب في الجيوب الانفيه او عنده ارتجاع او عنده ارتجاع للسوائل الخلف الانف، فتروح نازله على حساسيه الصدر برضو. حساسيه الصدر طبعا من اسباب السعال ومن اسباب الكحه. ممكن في انواع من حساسيه الصدر بيبقى المريض نفسه بيشتكي من الكحه فقط، مفيش اي شكوى غير لان المثيرات حواليه كتيره فبتخليه كحه على طول. فهو يكح بس، لكن ممكن ما نسمعش حتى الطبيب ما يسمعش عليه تزييق على صدره، ولا ما في الكشف او الاشعه ما يظهرش فيه شيء، لكن هو بس الكحه فقط. ممكن زي ما بقول لحضرتك اللي هو الافرازات خلف الانف، يبقى حاجه من الجيوب الانفيه، فبتبقى ممكن تعمل برضو اللي هو
هل في امراض اخرى غير يعني الامراض مثلا اللي ممكن يصاب بها الانسان او امراض مزمنه تسبب الكحه؟ هل ادويه لامراض اخرى ممكن تثير سؤال جميل جدا. في ادويه، في بعض الادويه زي في عقار اللي هو المثبط لانزيم كده، عقار مثبط للانزيم اللي بيحول الانجيوتنسينوجين ده، بيحول الانسان لما بياخده بيشتكي من كحه، فبالتالي لما بيتعرض على الطبيب ويبقى الفحص بتاعه ما فيهوش اي مشكله والفحص بتاعه كويس وسليم والاشعه سليمه، بيساله طب بتاخد ادويه معينه؟ لو هو بياخد هذا العقار لا، لازم ان هو يستبدل هذا العقار لان هو ده سبب من اسباب الكحه. ممكن مريض يبقى مش مريض، ما عندوش اي مشكله في الصدر والصدر فحص الصدر سليم، فبندور على الاسباب الثانيه. هل هو في مشاكل في القلب؟ ممكن احيانا احتقان القلب، مشاكل القلب تعمل احتقان في الصدر تعمل الكحه. بس الحاجات اللي بقول لحضرتك عليها يا استاذ داليا عشان حسيت ان حضرتك اتخضيتي. لا خالص يعني ده احنا ده طلع موضوع السؤال ده موضوع هو امتى نستشير الطبيب؟ يعني هو الكحه يعني احنا كده اللي احنا لا نخاف. هو معظم الناس دلوقتي بتكح، هو بياخد علاج في البيت وخلاص ويريح شويه، مفيش مشكله. وفي الغالب اللي بناخده على فكره الادويه الشراب لحد دلوقتي، يعني اللي هي الشرب دي. طيب امتى نستشير الطبيب؟ امتى انا عندي كحه هستشير الطبيب امتى؟ واحنا زي ما بنقول السؤال ده، السؤال لو هو حاد ولا سؤال جاف ولا سؤال منتج او بيطلع فيه افرازات. لو هو سؤال حاد بناخد حاجه مهدئه للسؤال ده، بناخد حاجات مهدئات للسؤال، لكن مفيش حاجه اسمها، يعني حتى لو حضرتك تلاحظي في الادويه كلها مكتوب عليها مهدئ للسؤال، مفيش حاجه اسمها مثبط للسؤال. هو ده فعل حاجه بتهدي. في مشكله فعلا في الصدر او مشكله سببت السؤال، فاحنا مش ما عالجناش السبب، فانا بدي حاجه مهدئه علشان الانسان ده يعرف يروح شغله، يعرف يتكلم كلمتين ثلاثه على بعض كده، كل شويه بيكح مش او بنلجا للسوائل الدافيه على طول. السوائل الدافيه والحاجات دي في الاول لو هو الموضوع مع دور برد او حاجات التهاب في الجزء العلوي من الجهاز التنفسي. تمام. لو هو سؤال منتج لا، ما بديش حاجه توقف الكحه خالص، لا بدي له حاجه تدوب الافرازات دي عشان ما يبقاش في ده، يطلع الافرازات دي. ده الافضل ان هو يطلعها. وفي نفس الوقت انا بدور على سبب السؤال نفسه ايه، السبب نفسه ايه. طيب استشير الطبيب لو السؤال زاد عن 8 اسابيع، بدا يزيد عن 8 اسابيع، عمال بياخد ادويه السؤال وفي نفس الوقت الكحه مستمره معاه او السؤال مستمر معاه خلال ال8 اسابيع. 8 اسابيع احنا بنتكلم في شهرين. 8 اسابيع شهرين، بقى له شهرين. يستنى يكح شهرين يا دكتور؟ مش يستنى يكح شهرين، هو بيكشف بدري طبعا، بس انا بقول لحضرتك دي عوامل الخطوره. انا بتكلم عوامل الخطوره ان هو ده في حاجه فعلا محتاجين فحوصات واشعاعات وتحاليل. هو بمجرد اسبوع وهو خد يومين 3 كحه ما تحسنش بيروح يكشف بياخد علاج، لكن هو كشف وخد علاج. انا بكلم حضرتك اللي هو دي عوامل الخطوره. هو كشف وخد علاج للكحه، ومع ذلك برضه خلال شهرين السؤال مستمر. طب يبقى هيعمل ايه؟ لا هيراجع طبيب ثاني، لان هو او هيروح يشوف طبيب بحيث ان هو طبيب متخصص، بحيث ان هو يحتاج فحوصات ثانيه، ممكن يحتاج اشعه عاديه، يحتاج مقطعيه، يحتاج فحوصات ثانيه، هيشخص ان هو ده حاجه مشكله في الصدر ولا مشكله في مكان ثاني. لو السؤال مصحوب بارتفاع بدرجه الحراره يبقى ده لازم هنشوف طبيب، مش هناخد ازازه دواء وخلاص، مش هناخد دواء شراب وخلاص، او ناخد مشاريب دافيه وحاجات ساخنه في البيت وخلاص، لا. لو السؤال مصحوب بحراره يبقى لازم هيستشير طبيب. السؤال قلنا استمر اكتر من 8 اسابيع، ده لازم هيستشير طبيب. السؤال في معاه خسسان في الوزن، حس ان هو جسمه خس في خلال الاسبوع الفتره دي، بيخس جامد، هدومه بدات توسع عليه، حس ان هو ارهاق، وحس ان هو بيتعرق كتير بالليل، حاسس ان هو درجه الحراره مرتفعه على طول باستمرار، لازم يستشير طبيب. السؤال مصحوب بدم بقى، وده اللي هو كل الناس كلها بتقلق منه. بدا يكح، فمن كتر الكحه كده حس ان هو في نقطه دم بدات تظهر مع الافرازات دي. ده طبعا هو من نفسه هيستشير الطبيب من الاول على طول، مجرد ما يشوف الدم بيتخض يروح يستشير ده بيبقى شك هو ممكن يبقى الموضوع في الاول خالص حاجه بسيطه، التهاب في الحنجره والقصبه الهوائيه، فبيحصل معاها اللي هو بعض الافرازات بتبقى مصحوبه بالدم، او يكون لا قدر الله حاجات خطيره، وده لازم برضه بيحتاج فحوصات، واللي بيطمنه او يطلب منه الفحوصات الاكثر الطبيب هيحتاج يعمل فحوصات ويشوف عشان يستبعد الحاجات الخطيره، الامراض زي الضرن او امراض زي الاورام لا قدر الله. تمام. سريعا كده يا دكتور في نص دقيقه، الوقايه يعني هل في حاجه تقينا من الاصابه مثلا بالسعال، ولا للاسف بسبب مسببات كثيره جدا؟ هو فعلا المسببات موجوده كتير في حوالينا، يعني في كل مكان، لكن هو زي ما قلت لحضرتك من الاول احنا نعرف ان هو السعال ده عرض وليس مرض.
يعني هو ده مش حاجه مرض معين. فاحنا بنقي نفسنا من الامراض المسببه للسعال. يعني لو هو الانسان عارف نفسه ان هو عنده مشاكل في المعده والمريء، هو خلاص يتعالج من الحاجات دي عشان يتحسن، ما يبقاش كل شويه عنده السعال ده مستمر ويجي ينام، او بعد اكله معينه يبدا يكح فترات طويله. او لو عنده مشاكل في الجيوب الانفيه بيعالج الجيوب الانفيه علشان خاطر دي مصدر سبب من اسباب السعال. عنده مشاكل بياخد العقار اللي هو احنا بنقول عليه اللي هو ادويه من ضمن الادويه دي اللي هو بيسبب السعال، يراجع الطبيب علشان ممكن يستبدل نوع الدواء ده لو السعال عنده مزمن. لو هو نتجنب بقى الحاجات دي ازاي؟ ان احنا بقدر الامكان لو حد بيكح في وشنا لا ما نبقاش مواجهين لشخص مريض. لو هو الشخص المريض ده يا اما ان احنا حاطين ماسك هيمنعنا من العدوى، او هو المريض ده نفسه لو هو معروف ان هو عنده حاجه مرض صدري معدي بيلبس هو نفسه، له حاجه نلبسه هو ماسك نفسه وقائي للناس علشان ما يعديش حد اخر. يعني في بيوتنا او في اماكن عملنا يبقى تهويه المكان نفسه، يبقى فيه هواء داخل وخارج في فتره في اليوم. يعني الاكل والشرب الصحي طبعا، السوائل الكتير خصوصا في فترات البرد علشان حاجات تقلل الاحتقان. فصل الشتاء يعني فتره الشتاء خصوصا يعني. يعني الموضوع طلع كبير في السعال، واحنا عايزين الدكتور مصطفى يشرح لنا اكتر، واعتقد ان في تفصيلات كمان ممكن نختص او انواع معينه كمان. يعني ده في انواع كتيره جدا. دكتور مصطفى شوقي، انا بشكر حضرتك اولا على المعلومات النهارده، واعتقد ان احنا هنعرف معلومات اكتر من حضرتك في ايام قادمه. مره ثانيه نشكر دكتور مصطفى شوقي مدرس مساعد امراض الصدر بكليه طب اسوان. شكرا لحضرتك، شكرا نورتنا النهارده. شكرا. مشاهدينا لسه معكم على الهواء، فاصل ثم نعود اليكم مره اخرى.